مشاهدينا أهلا بكم في النشرة الجوية الخاصة لهذه الليلة ولصبيحة الغد. إذا أجواء مضطربة أو اضطرابات جوية شاهدة في الأيام الماضية جل المناطق الشمالية للوطن. هذه الوضعية تتحسن تدريجيا، لكن تبقى هناك بعض السحب الكثيفة تميز جل مناطقنا الشمالية. إذا هذه الليلة درجة الحرارة الدنيا إذا منخفضة في معدل الفصل 0 درجة كأدنى مقياس يسجل بالهضاب العليا الشرقية 3 إلى 4 درجات حنسجلها بكل من المرتفعات الوسطى إلى غاية المرتفعات الغربية للوطن 9 درجات إلى 8 درجات بالسواحل الغربية السواحل الشرقية أيضا تقريبا نفس المقياس 7 درجات بالسواحل الوسطى، في حين 8 درجات حنسجلها بكل من جلفة لمسيرة أغواط الأوراس منطقة الأوراس باتنا خشلة صقر راس قال ماء بواقي وحتى الوادي وورقلة. منطقة عين ميناس نفس المقياس غردايا أيضا 11 درجة راح نسجلها بمنطقة البيض والنعامة وسط إليزي أيضا تقريبا نفس المقياس بالمرتفعات الصحراوية وسط الصحراء 15 درجة. أيضا الثورة إلى غاية تندوف نفس المقياس، أما برج باجي مختار حنسجل فيه 19 درجة أعلى مقياس 23 درجة بأقصى الجنوب بعين قزام. بالنسبة لحالة الطقس لصبيحة الغد بحول الله، إذا وضعية جوية مستقرة نوعا ما، ولكن كما أشرنا في بداية النشرة وكما هو موضح على الخريطة السحب تبقى تميز هذه السحب جل المناطق الشمالية أو جل ربوع الوطن. السحب تكون أحيانا كثيفة إلى سحب مغشاة أو سحب مغشاة جزئيا، خاصة بالسواحل أو المناطق الداخلية الغربية تبقى هناك بعض السحب الكثيفة تتمركز فيها بعض الكمية من الأمطار ببعض الولايات الداخلية الغربية. أما شمال الصحراء كما أشرنا في النشرة إلى غاية الجنوب الشرقي سحب من النوع العالي بدون فعالية. باقي المناطق بوسط الصحراء أقصى الجنوب الغربي المرتفعات الصحراوية وأقصى الجنوب تبقى تميزها سحب كثيفة. بالنسبة لظهيرة إن شاء الله ظهيرة الغد ودرجة الحرارة الدنيا مستقرة إذا على جل المناطق الشمالية الوطن فصلية 18 درجة إلى 19 بالسواحل الوسطى لغاية السواحل الشرقية للوطن 21 درجة مرتفعة نوعا ما ترتفع بالسواحل الغربية 14 درجة حنسجلها بكل من المرتفعات الداخلية الغربية والوسطى. أيضا 12 كأدنى مقياس في الظهيرة سيسجل بالهضاب العليا الشرقية والمرتفعات الداخلية الشرقية 19 درجة على العموم بالبيض والنعامة 21 درجة من جلفة مثيل الأغواط إلى غاية الأوراس 23 درجة بغردايا الوادي وورقلة. أيضا أضرار عين صالح تميم نفس المقياس عين ميناس وجنة مرتفعات الهجر والتاسيلي. أيضا درجة حرارة تفوق المعدل الفصلي بكل من تندوف 29 درجة 26 درجة بتمنراست وحتى وسط إليزية 30 درجة بمنطقة الثورة 34 درجة بعين قزام وأجواء حارة. أما أعلى مقياس 36 درجة سيسجل هذه المرة ببرج باجي مختار. للملاحة وسد البحر مشاهدينا البحر بحول الله يبقى قليل الاضطراب إذا على طول الشريط الساحلي بفعل الرياح اللي راح تكون شمالية شرقية بالسواحل الوسطى والشرقية من شرقية إلى شمالية شرقية بالسواحل الغربية. سرعة الرياح تصل إلى 30 كم في الساعة. الختام بالمعلومات الفلكية الخاصة بالجزائر العاصمة وضواحيها. شروق الشمس 6:46 دقيقة، الغروب 7:02. لتفاصيل المعلومات أكثر تابعونا على الموقع الإلكتروني الرسمي ظهر أمامكم أسفل الشاشة. أشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، إلى اللقاء.